مراد منيح؟ ايه يا بيك، أخذ دواء ونام. طيب. نعم. إيلين فهميني شوي، مراد شاكك فينا وأنا ما بدي. روحي لعنده، روحي على أوضتك. لا تترك البيت. ليك إذا بتوعدني ما تترك البيت برضى أني روح لعند مراد. لا تعذبيني، يلا روحي كرمالي، روحي بقى. والله عذاب لي النوم بهداك التخت. ليش مانك شايفتيه قديش شاكك فينا؟ مو معقول اتغاضى عن هذا الشيء وضل بالبيت. سهيل لا تروح، لا تروح وتتركني كرمالي، لا تروح، لا تروح، لا تتركني. مجبور. مجبور روح. امتى بدك تروح؟ بعد كم يوم رايح. حبيبتي تصبح على خير. الحب شي كبير وما بينقاس بالمصاري ولا بشي. الحب بيتقدر بين اثنين بالمشاعر والصدق والأحاسيس اللي بيناتهم. بس انتي رهنتي حياتك بشوية مصاري، مليون ليرة ومزرعة وما بعرف شو كمان. غبية غبية. صباح الخير. صباح النور. صباح الخير. صباح النور. صباح النور. اليوم بعد الظهر بدي اطلع، عندي زيارة ضرورية. لوين يعني؟ على المستشفى، بدي زور الأنسة إنجي، وضعها مو منيح بنوب. دريت، مو مشكلة. ومن هنيك بدي روح لعند أمي. إذا أنت بتسمح لي. طبعاً بسمح لك، وحتى نامي عند أمك وارجعي بكرة. شو صار معك أخي؟ جهزت حالك مشان السفرة؟ إيه، وحجزت بعد كم يوم السفر. منيح. اليوم شو عندك؟ رايح بعد شوي، عندي شغل بالمكتب. ممتاز.